لا تنط، مو لا تنط عندك. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map عربي، واليوم معي ريان او اوسمز. يا هلا وسهلا يا اخي. والله اللي قاهرني في هذه لو حط بس نور بيصير شيء خرافي في هذا. نوري ما يكفي يا سلوم. انا اقول نختار عربي ونبدا. بسم الله. وقف اذا ما لعبت الجزء الاول راح العبه. والله شوف يعني اذا عجبنا هذا نلعب الاول. ها اغنية معروفة دي، والله عرفتها. okay انا طحت على طول. حتى انا عرفتها والله، والله عرفتها يا اخي. اللي عاجبني كيف كرة ارضية هنا باركور، والله العظيم انه شيء رهيب. كوكب ايش هذا؟ زحل؟ لا زحل يعني بشوف ايش تقول يعني. طيب شوف، ما انه تو مت بالغلط انا وما في موت، ف رهيب. وش التحدي؟ فانا ما بخليه 20,000 V-Bucks، بخليه 50,000 V-Bucks، بس بشرط انك توصل قبلي اكثر. يعني اول ما توصل قبلي يحسب لك نقطة، اذا وصلت قبلك ما تحسب نقطة. ال level او الليفلات 50، فاذا جبت فوق 25 فايز، اذا جبت 25 وانا 25 ما تفوز. okay؟ طيب ايش رايك واحد يحسب بس، انت ولا انا اللي احسب؟ انا بحسب نقاطك يعني نقاطي لا تحسبها. خلينا نبدا بال score card والقم. بسم الله يا رب ما اموت. وشو؟ امزح. ليه؟ يا رب والله 50,000 V-Bucks والله مي بهينه. والله ايش اللوح؟ يلا 1 2 3 5 5. ايش 5 5؟ والله 5 5 والله. انا بمشي 5 5 رافع لوحة. ما شفتك والله، ما شفتك رافع لوحة. يلا ثانية 8 8. شلون؟ بسرعة انت طلع. okay الحين نروح عاد. يا رب يطيح يا رب. انا صفر طالع لي what. okay انا بمشي على اللي طالع قدامي، يعني بعض الايام تكون صالح، بعض الايام تكون صالح انا، بس يعني ان شاء الله ما يفوز. يا رب يطيح. 1 1. بتطيح وخر والله، بغيت اطيح. قطع شكلك. يلا يلا طلع score card بسرعة. يلا ها يلا. يا ليل ذا. امشي امشي الله ياخذ بليسك امشي. okay طحت. okay بسم الله. okay عرفت ال trick، ان شاء الله ما تطيح. okay بسم الله. يا رب يطيح. ال trick اللي هو انك تسوي كذا. يقطع شكلك 2. دوم. okay والله انه سهلة بس ما ادري شلون يا اخي. قار القم 4. ادخل جوا بس. ادخل. هذه كيف؟ وشلون؟ okay يا ساتر يا ساتر والله اقسم بالله غريبة. ايش فيه؟ كذا كانك في انبوب. عرفت وش يقصد؟ كانها ال third person. لا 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 شوفوا نقلني. انت وينك؟ يا الله صعب ال third person بالتهويش. اول ما توصل تهوش 3 فخاخ وما عليك امورك طيبة. نبغى نخلصها كذا fresh بدون غش، fresh بدون غش. يا مسويه ما شاء الله. yep ما شاء الله. يلا يا ريان يا رب يموت. okay لا احنا جنب بعض. okay ما محسوب موته بس اصبر. طيب 7 هلقم. لا تلقم روح. what اخر شيء. اما رجعك level قبله. اجي بمشي لان وقفتي هنا بتخليني ارجع بعد انا. okay الاول. والله سات الدنيا. ايوه يا رب. الله جبتها والله. كانت تحسب لك نقطة لو مشيت، بس انها صعبة ترى. السات مرة. الثانية السات بعد. الثالثة ما يحتاج السات عاد. easy. وش easy بعد ايش؟ خلاص والله شو بعد ايش؟ انا رجعني بلا بلا. روح يا مبلا. الله العظيم. okay ايش السالفة؟ شلون مت انت قبل شوي؟ ما بغلط. لا تنط. مو لا تنط عندك. يا الله قراها ما نط. ايش فيه؟ خفت قلت ايش يهدد. لا تنط لا تنط. هدد. كم الحين؟ نقطتين ترى انت. صح. اي 2 10 1. ساتر. لا تنط يلا. بسم الله. oh my God والله شكلها رهيب. والله فخمة. يا ساتر. حلو حلو. والله على بالي انه سهلة بس تلفك مرة. 7 يا ساتر. هذا احس فيها هواية. اوه الله والله easy لبيه. 3 ريان ولا؟ 3 okay. لا 3 ولا 10 مرات. ايش فيه؟ شوف السهولة، شوف السهولة. 4 هليل. تعال ايش فيه؟ روح. كم جاني؟ طلع لك 7 وانا 4 الظاهر. ما اموت من هزه ولا تهزني ريح. 5. كيف المرحلة اللي قلت؟ اوه طلع score 1-1. اصبر يا ليل يا عيال، كل شيء بيفوز ذا. يلا روح. okay. والله يا اقسم بالله رهيبة والله يا هني. كيف جاب فكرة النار ذي؟ اقسم بالله هني ما ادري كيف سواها. كم الحين انت؟ 6. ايش فيك؟ كل شوي تفوز انت. easy. 7. فلوسي راحت. يلا والله نطيت حماس. القم 0. تكون صعبة. ها؟ ادخل مع الانبوب. what يقطع ام الصعوبة يا ساتر. والله صداع، والله صداع. wow الله تديني يا ربي. نظر وراك، نظر وراك، نظر وراك. لا تصدع بي تكفى. طيب لا الاخيرة اتحداك تخلصها الاخيرة. اوه ليه كذا؟ okay سويته. يا ساتر شلون جبتها؟ ما ادري، صداع اخر شيء من جد. يوه كم الحين؟ 8. انا انت 8؟ 10-0. انا اقول مع السلامة، العب لحالك. وش كان يقولون فز؟ اقسم بالله. لا نطيت مبكر. يا الله سريعة والله سريعة. يا رب ادخل جوا. اوه what نقاني عالم ثاني اقسم بالله. يا ساتر اقسم بالله خرابي والله. ما الو وين؟ لا رجعني. صدعت والله صدعت مرة. طيب ترى الحين 8-7 صح؟ اتوقع اي 8 لك انت. اوه كيف الانتقال والحركات؟ والله مجنون، حاول توصل قبل ينتهي الوقت. 5 قبل ما ينتهي الوقت. what اوه في ثواني. يو يو يا رب يا رب ما بقى وقت يا رب. لا damn بسم الله. لا اقسم بالله قهر والله قهر. لا تنط. okay انا بسكت. لا نفس الطيحه نفس الطيحه. كنا السرعة صارت ابطا ولا ايش؟ توهم يا رب يا رب. الله الله. شوف لا تمسك يمين ابدا، لا تمسك يمين في اخر واحدة يعني، خليك في النص، خليك طبيعي، خليك زي ما انت، خليك طبيعي. let's go. صح الحين 8 او 2-2. okay ثانية. okay روح. الله ياخذ بيس الحالة يا عيال. والله جايبيني اطفر. اوه هوايات. لا ما استعديت له زين. يا رب كمان يا رب. لا يا رب يا رب يا رب. لا والله قهر. okay والله قبي والله قبي. hey what نفس اللي صار لي، نفس اللي صار لي. راح okay مشكلة. ان شاء الله هذه صح، ان شاء الله صح. الله يا ساتر. okay روح. يا ساتر هذا وانا غاش وحاط لي 0 قبل شوي. ايوه انتقبوا. روح كنا Fall Guys هذه. يقطع من القار شطفتك واحدة. يا رب ما تطيح علي. لا dude تشطيب. okay 2-0. يا ساتر يوه نفس حقت البولز. يا رب لا. okay وين؟ الله الله اقسم بالله ال map اسطوري، والله ال map اسطوري. يا ساتر اقسم بالله 1. والله ما في فائدة. okay ليتني ما تفلسفت، ليتني ما تفلسفت. لا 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 الله والله قلت ميت، والله قلت ميت. والله map مجنون. okay اطلق دخل مربع. okay خليني ابداها هذه، وش رايك؟ ما انك كلها تبداها قبل شوي. يلا okay وين؟ يا باهي. اي ما فك ما فك. اي مستوى. okay okay. هلا بي بالله يا اخي، شكرا لاصحاب المبادئ زي كذا، والله شكرا. والله يهنيه، اقسم بالله هنيه. لا طب هنيه، لا فوز يا ريان. والله كل شوي ريان يطلع لك ذا ارقام اكثر مني، ايش السالفة؟ لاني انا افضل منك. شوف النقاط بس، شوف 6-5، خذ لك ما في فوز. مين انا 6؟ اي انت 6 وانا 5. اصبر كم نقاط الحين؟ والله ما ادري. سلام. جاء ال third person صح؟ ايه يا ربي. okay مت وراي. okay what؟ okay لا في سلاح تاخذ بس ما ادري ايش غرضه. الله اطلق جوا المستطيل اذا اخذت سلاح اتوقع، لانك اخر شيء كنت 8 ثم فزت واحدة. okay طيب وين ودك؟ 10-9، اول مرة جي 9. اسمع انت تاخذ مكان ولا مكان، ايش رايك؟ انا اقول روح يلا. 2 3. انا احس انه يمين. ها؟ وش ذا؟ وداك. okay يمين، هو اتوقع انه يمين صح؟ اي والله يمين، والله اني حاسس. تدري ليش؟ لان اصلا ما طلع لي استفهام بالبداية حقت اليمين، ما ادري ليش، والزبده انها ضبطت معي. okay محظوظ انت مرة. معي والله ما ادري وين محظوظ. شو بيتكلم عن الحظ ها؟ والله ارقام ماشي معها. okay يا رباه، يلا ها 2 2 1. والله 1. يلا والله المشكلة اني صدعت من الارقام اللي تطلع لي وتطلع لك. لا والله حسبتها تزحلق. احسبها تزحلق، رحت وراي. يا الله. لا ايوه ما طحت ما طحت ما طحت. لا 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 طحت معك، طحت معك. والله بلحق، لازم الحق، ما ابغى يفوز، ما ابغى يفوز. الله يا رباه يا شيخ، طحت وراك على طول. يا ساتر. okay 10-0. يا ساتر. العب. احس اوه ايه what صار؟ what ال level بيصدع الحين. شيء wow. الله. okay okay هلا بي، هذه يبغى لها اسات الدنيا. يا الله والله map غريب رهيب رهيب. 10-1 واللي قلبت الطاولة. يا رب easy ريان. والله level easy. 7 ولا 10. انت راح ادري اني طالع لك اقل بس يعني. اوه اوه oh my god، oh my god. سلوم لعب وين؟ اسمع وين الطيحه؟ لا سلوم بس انتبه، ركز في الثالثة. okay وراك. الله جبتها انا. جبتها باخر لحظة، جبتها باخر لحظة. يا ساتر يا الله. 2 اقسم بالله رهيب. يا ساتر. yep طلع رقم. okay 6-4، حاول توصل قبل الوقت. okay يا ساتر يا اخي، ال map ما ادري ايش اقول عنه، اقسم بالله رهيب. الله ها انا جبتها. جبتها باخر الجزمة الثانية، والله العظيم ما ادري ايش صاير. ريان تدري كم فزت من round انا؟ فزت واجد انت الله يخليك. فزت 20 round، 20 round. GG. وراها 5 وخلاص. الوقت ما انحسب لي سلوم، هو ما راح تفتح. GG لازم يحسب لك الوقت. ال map يا ساتر والله العظيم 20 دقيقة وباقي لنا نص ال map، بس مستمتعين جدا مستمتعين. مرة رهيب ال map يا اخي. ذي كنا طباشور. طباشير طباشور. ها ايش قلت شور انا؟ ادري عنك ما ادري والله. نفس الحالة، شوف الجزء الثانية. يا ساتر واحد اخيرا يا رب. ناظر تحت. ها اهلين صداع. dropper dropper dropper. يا رب يا رب. القم القم اخيرا. هم القم. انا علقت فيها ريان. قاعد انزل راسي مع الكاميرا. اصبر. okay وصلنا عادي. 9-6. okay الحمد لله ما فيها زحلقة، بس فيها موت اتوقع. والله اني قايل لكم فيها موت. no صك راسي نفسك. يا الله انا الاخيرة. ايه الاخيرة صك راسي انا فيها. ها ما والله ما ينط الحمد لله. والله ما ينط. يا ساتر. شفت ايش معناتها؟ معناتها اني لازم اجيب كل الارقام الباقية. واحد كم؟ انت كم؟ ناسي والله ما ادري، ما عندي. بس انك اكثر مني. روح. نط هذه ولا لا؟ okay. ما فكرت زيادة، هذا يسمونه overthink. overthinking. easy ريال. over loses. over loses. راح يا loses، راح راح راح. ما في فايده، قايل لك ابغى مستوى. okay ما ابغى مستوى ريان. والله تحت غبية. لا انا okay راح راح 10. فليتها شوي والله. والله راح. والله غريبة. مؤدب انا ضمنت الخسارة. okay ها اصبر انا تحمست. رحت. تطلق على اللي بعده. يا الله لا تطلق لا تطلق لا تطلق. والله مربع. والله حقيقة روح 6-0. game game يا الله سكيت والله يا اخي ذا ال map فيه افكار. بسم الله اجلس توني لاحظ. المشكلة اقراها. اقسم بالله اهنيك والله ذا ال map. يا ساتر رايح عندنا. اصبر كم جبت انت؟ 12 ولا 13؟ 12 يمكن 12. اوه okay توقعت اني بروح يسار. يا الله okay. ها شلون ذي؟ على طول قدام teleport. هذا شفت teleport شفت. okay 6 حلو. اخيرا اخيرا يا ساتر. انا اقول ريان شكلي بدور لي خصم ثاني، شكلي بدور لي خصم ثاني. 7 طلع لي، كم طلع لك؟ 10. روح يطفرك روح. قال لك اختصارات الحين. الحين حاط لك ذول في النص يروح اطراف، يعني بالله غبي ذا الدرجة صاحب ال map يعني. والله ما والله العظيم قاعد ماني قاصدها والله، بس احسن انه من هنا الطريق. 10 10 5 يا ساتر. ها انا ليش اطالع تحت؟ ايوه let's go يا رب. الله okay بغيت اطيح 0 8 0. okay ابلع يا رب. يا ساتر يو ذكرتك map. يو ما بزحلقه. okay easy easy easy. 3 4 روح روح خلاص عادي، باقي ال map عادي خلص كله اول واحد حتى ما فات ما فات. باركور غريب. 23 انا الحين. okay ابشر. 2 1 2 1. اصبر ليش تروح؟ يا اخي عندي 9 وانت 7. يا الله هذه يقول لك يسار بعدين اسحب اللي على اليمين. يا اخي منين جاب الافكار هذه؟ سكباتها والله افكار مرة رهيبة والله. شوفوا كيف البلوكات يا اصحاب المبادئ ترى سووا زي كذا في انواع كثير. شوفوا الشكل شوفوا الشكل شوفوا الشكل شوفوا اشكال ما تمل منها لو ايش. فخم فخم. يلا 3. ها اكثر منك انا والله نسيت، انا ما كنت مركز على هذا. okay راح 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 اكيد روح. طيب صح يا رب. 24 ذي 25 ولا تزعل اجلس امشي. طلع ذا ال score card. القم والله العظيم انه وصلت كفو والله قهر. يلا ها روح بعد. يلا روح 0 7 يجي. وين رحت انا؟ what ها وش ذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم ما ادري صدعت انا. اوه اطلق على الدائرة. كيف اطلق طيب؟ ما معي سلاح. okay يا ساتر انط منها. لا لازم تطلق عليها على طول وتمشي. شبه جنبنا. طيب. وين الماي؟ روح روح انا. okay لا يا الله يا رب طلق لين توصل هذا الوضع. يا ربي اشوى. يلا 8 6 المرة ما معطيك وجه خلاص فليتها. يا رب القم والله قهر والله قهر. انا يسموني عبدو اختصارات. 47 انا. اي 58 5 5 مرة ثانية 4 5 4 5. ها يا رب يلا وش ال map ال easy؟ ال map قصدي level 10 وخر. لا بسم الله الرحمن الرحيم نطيت انا نفسي بالضبط. okay يلا روح. لا لا تصدق لا تصدق والله عاد مشكلتك. الله قهر صراحة. okay اعطيتها. okay اخر مرحلة هذه لعبتي. يلا what قاعد تشوف اطراف وش ذا؟ فيها teleport. لا يا ساتر لا يا ساتر فيها teleport. يوه خمني ال teleport. وين اروح؟ الله يا رب. تعرفت حلها صح؟ ايه وصلت انا ما شاء الله عليك. easy ريان easy. سويتها؟ والله سويتها. انا عرفت الحل يا ولد. خلاص سويتها بس كنت انتظرك ترى. مرة. فبس كان مقطع اليوم، ال map جدا رهيب وصاحب ال map شكرا لك على ال map الجامد، وعنده مابات ثانية. okay. والله هني اقسم بالله هني ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، والله ال map جدا رهيب استمتعت. هذا وانا ما لعبت ال deathrun الاول، فاذا تبون لعبه ال deathrun الاول حقه تبونه تحت في الكومنتات، ان شاء الله انه يكون بالمستوى هذا اذا تبون اللعبة يعني. كود ال map في ال description، قناة ريان في ال description، يعطيكم العافية على كل شيء، واللي ما اشترك يشترك وفعل زر التنبيهات اهم شيء. لين وصلت 600,000 اقرب وقت، ويعطيكم العافية على كل شيء تسوونه، الله يسعدكم، اشوفكم على خير، سلام.